راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية، ان شاء الله كلشي في حياتكم راه مليح. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم عندنا anniversaire، والبارح انا درت الكيك، واليوم نضت الصباح خملت الدار، ودروك راني خارجه نشري صوالح ونعاود نولي. L'anniversaire غادي نديروها قيس 6 هكا. Donc انا غادي دروك راها 2:30، غادي نروح نكمل صوالحي، نشري صوالح اللي راهم خاصيني في الدار، ونجي نوجد معاكم وتشوفوا كل شيء معايا. انا عاد نوريكم ال outfit. شوفوا هذه شوميز من H&M، وراني لابسه pantalon beige. اهلا وسهلا فيكم اليوم الجماعه. شوفوا هنا جينا لولنس باش نشرو الصوالح اللي قلت لكم غادي نشروهم، ومن بعد نولوا للدار. هاي كملنا. محمد راه مستعجل، قال لك بغا يكمل بالخف. دروك انا رايحين للدار، نقارع آية تجي. بالخف بالخف. بالخف، ومن بعد نوري لكم صوالح الاخرين. طلعت، شوفوا جبت ال Korve، جبت هادو فروماج، هذا فروماج، وجبت هادي باش نديرو فيها ال Korve. ما حكيت مع حدا؟ لا. ولا عيطتي انا ولا عيطت ولا حاجه، بس لا انت كنت زعلانه. انا بس بروح اشوف. كريم cheese وشوية صوص. شو رأيك؟ اللي سقساوني في الفيديو اللي فات قالوا لي كيفاش ديري الكولا في الدار. دوك نوري لكم la machine وكيفاش نخدم بيها. اقعدوا معايا. هذا انا بطبخ فيه وكبل فيه دجاج. وراح تجيبوا هادو بالكولا راكم باغيينها. كيما انا هنا عندي citron limonade، وهنا عندي توت. وتجيبي هذاك الماء اللي درتي فيه الغاز وتعمريه بال goût اللي بغيتي. شوفوا شوفوا الغاز، هذه هي. شوفوا ال Korve، هذا الخبز تاعه. نبانو في اليوتيوب تاع آية. شوفوا البطاطا اللي كملت. اعملهم جاهزين. زي البطاطا. حتى حسيت نحطها، غادي نخليها 3 دقائق هكا. انه بلا.. طيبنا انا وآية، دوك نوريكم كيفاش. ومنا على ربع ساعة توصل مزيان. غادي نوريكم طابله. هكا الشيرات، شوفوا كملنا، رانا نلمو دروك، غادي نجمعو نشربو قهوه. وهكا نقول لكم نشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو في رواحكم، bye bye.